والمرأة يتعلموها بحياتهم حياتهم الزوجية تصير كتير كتير حلوة. هات لنشوف. ايه. فأنا قلتها أنطوانيت بتحب هالأشياء. هلا هالقد مبين علي؟ لا ما انطري وشوفي. الأول حركة الرجال بيعملها، يعني كثير بتنبسط المرأة فيها، حركة بإيده. ايه؟ بيعملها والمرأة كثير كثير بتنبسط، قال بس يحط ايده بجيبته ويطلع مصاري. مشاري. ايه، هيدي الحركة كثير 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 بتنبسط عليها المرأة. وفي حركة المرأة بتعملها الرجال كثير بينبسط عليها، الحركة بلسانها المرأة بتعملها والرجال كثير بينبسط عليها، قال بس تحط لسانها بتمها وتسكت. هيدي صعبة شوي. هيدي شواردة. معقولة نسكت؟ كثير كثير صعبة. شواردة. تعقيبا وحدة سريعة، ذكرتني على.